الوصفة مرة سهلة اللي حسوي لكم هي. أنا حوريكم الوصفة كوصفة وأنتوا تقدروا تقدموها مع أي طبق أنا بتبغوه، مع رز، مع باستا، مع خضار، اللي يناسبكم. حسوي صدور دجاج مطبوخة في صوص طماطم بالزبدة. حستخدم قطعتين صدور دجاج، هذه الكمية حقت شخصين. عندي طبعا ملح، فلفل أسود، وشوية تشيلي فليكس اللي هو فلفل حار، مو لازم تحطوه، توتري اوبشنال. وبالنسبة للأعشاب لو عندكم ريحان مرة يطلع ممتاز، لو ما عندكم استخدموا روزماري أو أي أعشاب تانية تحبوها. مرقة الدجاج اختيارية تماما، لو ما تبغوا مرقة الدجاج تقدروا تحطوا شوية موية. حستخدم هذه صراحة كل دي الوصفة عشان أبغى أجرب دي التشيري توميتوز اللي هي معلبة. أنا عادة أستخدم الطماطم المعلبة الكاملة، بس هذه تشيري توميتو طماطم كرزية، أتوقع النكهة حتكون فظيعة. زيت زيتون، هدول الاثنين جبتهم من، تتذكروا مزمز من كم يوم لما وريتكم الويب سايت، جبت هدول الاثنين. بارميجان تشيز، زبدة وثوم، هي هذه المقادير بكل بساطة. الخطوة الأولى معروفة اللي هي حنتبل الدجاج بملح، فلفل أسود، وزيت زيتون من الجهتين. لما تحطوا زيت زيتون لا تحطوا مرة بزيادة كتير. وكمان من جوا لما تتبلوا افتحوها كده من جوا، بين الفيليه ونفس صدرة الدجاج تبلوا. ولو تبغوا تبي تشيلوا قطعة الفيليه هذه ممكن تشيلوها، ما في مشكلة. الناس اللي عارفة كيف بنطبخ الدجاج دائما تعمل سكيب، بس الناس الجديدة هذه الدجاج الطريقة مرة مضمونة عشان يطلع معاكم جوسي كل مرة. عندي مقلاية نون ستيك بان طبعا اللي ما يلصق فيها الأكل، وححط الدجاج بعد ما تصير حارة مرة، يعني من أول ما سخناها اسمعوا الصوت. هحطها دقيقتين على كل وجه بس ألين ما تتحمر. شايفين هذا اللون اللي أنا أبغاه؟ بعد دقيقتين كذا يصير لونها ذهبي. هخليها تتحمر برضو من الجهة الثانية دقيقتين، وبعدين حنشيلها وندخلها في الفرن. الفرن أنا مشغلته من أول على درجة حرارة 200، وهخليها تنطبخ ألين ما توصل حرارة 165 فahrenheit، يعني تقريبا 17 دقيقة. طب أنا عشان أبغى أستخدم نفس المقلاية عشان أسوي الصوص، فنقلت الدجاج في صينية بايركس وحطيتها في الفرن. نكست ستيب، عشان نعمل الصوص هحط زيت زيتون في المقلاية، وهحط معاه الثوم وهقلبه شوية. حط زيت زيتون كمية كويسة، يعني ملعقتين 3. وهذا الثوم فصين ثوم أو 3، إذا تحبوا الثوم كتير زيدوا، إذا ما تحبوا خلاص فصين more than enough. ترى الطبخ ما هو بكثرة البهارات في الأكل، يعني البهارات تخبي طعم الأكل إذا كترتوها مرة، زي الأكل الهندي تحسوا نكهة البهارات هي اللي غالبة في الطبق. أنا بالنسبة لي الأكل اللي فيه البهارات أقل أطيب، يعني ألذ. وغير كده تحس إنه الأكل ما هو ثقيل، ما جاكم مثلا حرقان ولا حموضة بعدها. حط الطماطم، شوفوا التشيري توميتوز قديش لذيذة، مرة شكلها حلو. بعد ما حطيتها هحط شوية تشيكن ستوك أو موية زي ما قلت لكم، بس أنا عشان أبغديها كمية زيادة. وعندي التشيلي فليكس الفلفل الأحمر المجفف ده المجروش، ملح وشوية فلفل أسود، ودقوها بعدين لو حسيتوا يبغى لها رشة سكر تقدروا تضيفوا شوية سكر عليها. ترى مو لازم تستخدموا نفس المعلبات، هذه الطماطم اللي أنا استخدمتها تقدروا تستخدموا أي طماطم معلبة. طيب شوفوا دحين مرة خفيف الصوص، اللي حسويه إنه أنا حهرس الطماطمات هذول الصغار، وححط الروزماري من دحين عشان يدي نكهة، وحاسيبه يغلي تقريبا 20 دقيقة لين ما أحسه يبدأ يتقل شوية. الحرارة هنا من وسط لعالية، بس إذا حسيتوا إنه ناركم مرة عالية لا وطوها شوية، ما أبغى المرقة تنشف مرة بسرعة والنكهة ما تكون تركزت. بصورة عامة الطماطم كل ما انطبخت وقت أطول كل ما تركزت نكهتها وصارت ألذ. لما ما تطبخ الطماطم وقت طويل ترى ما تطلع مرة لذيذة، بالذات الطماطم الفريش بالذات. شوفوا كده عدت 10 دقايق تقريبا، الصوص بدأ يتقل. حديله كمان 5 دقايق وححط الزبدة. الناس اللي ما تحب الزبدة، أنا مرة أحب الزبدة، ما تبي تحطوها كده صوص بيرفكت، ما يحتاج تحطوا له أي شيء، بس بعد ما الدجاج يخلص تحطوه على الصوص. أما للناس اللي تحب الزبدة زيي فحطوا ملعقتين كبيرة. أوريكم كيف نحطه، من جد حيخلي الصوص كده يصير مرة سلكي، تحسوه كريمي شوية، مرة فظيع حيطلع. هحط الزبدة قطعتين وححركها وحتذوب على طول. هخليه بعد ما احط الزبدة 5 دقايق تانية. شوفوا كيف يبدأ حتى لون الصوص يفتح.
دوبي دقت الصوص ممتاز، ما حسيت يبغى له اي شيء. حخليه زي ما قلت لكم 5 دقائق، وبعد كده حرجع الدجاج فيه. الدجاج المفروض يكون استوى، الوصفة هذه ما تاخذ نص ساعة معاكم. حرجع احط الدجاج، دوبي قيس حرارته 163، يعني اولموست مستوي. الدرجتين هذه حتستوي في الطماطم. يمكن لو كانت الطاوة عندكم اصغر الصوص حيغطيها تماما، بس برضو كده سفان. الدجاج مرة حيطلع طري. هذه هي الفاينل ريزلت للطبق. حطيت في الوجه رشة بارميجان تشيز، وفي باستا ورا اللي حابب ياكلها مع باستا. وهذه هي الوصفة بالعافية.